السلام عليكم. لو كانت حياتك كتاب او مسلسل او فيلم، عن شنو راح تتكلم وشنو راح يكون اسم المسلسل او الكتاب او الفيلم؟ فن اللامبالاة. اسم الفيلم او المسلسل أو اي. الكتاب. فن اللامبالاة. حلو. ان لا تبالي شيء، انت عايش مرة واحدة، عيش حياتك مثل ما انت تبيها. شنو راح يكون دورك؟ دوري الانسان الحر، اي، طاق الدنيا، اخرتي تراب، مرتاح للاخر حبيب. اسم المسلسل ذكريات قاعة الموت. حلو، دورك؟ دوري يا طويل العمر والله ما ادري، لا تسالني كذي، ما اعرف. شنو تفضل انها تكون، كتاب ولا مسلسل ولا فيلم؟ كتاب. كتاب ما اتوقع، فيلم. فيلم. شنو راح يكون اسم الفيلم وشنو راح يكون دورك؟ كل ايام علي. لا، ما اعرفه. فيلم. شنو راح تسميه انت؟ شنو ودك؟ ها. انت كل بكيف؟ ايام علي. والله ما ادري. شنو راح يكون دورك بالفيلم؟ واحد يعيش. واحد يعيش. بس. بس واحد يعيش، ياكل، يعيش، ينام. نادي، بس خلاص. فلو كانت حياتك عبارة عن بطولة فيلم أو مسلسل أو كتاب، شنو راح يكون اسمه؟ وشنو راح تكون فيه؟ صح ولا لا؟ صح. صح. جاوبون شباب؟ ما يجاوبون، بس يقولون صح. شكرا. كتاب. شو راح يكون اسمه؟ كل ايام علي. كل ايام علي، يتكلم عن كل ايام عليك انت. اي نعم. حلو. شنو راح يكون دورك؟ دوري متكفخ طراقات في الحياه. حلو. راح يكون متاهة الحياة. إيه. ضياع. حلو. أسوأ لأسوأ، يعني حياة كئيبة جدا صراحة. انت زعلان؟ زعلان، اي والله زعلان. حلو. شنو راح يكون دورك بهذا المسلسل او الكتاب او الفيلم؟ مشاهد بس، طالع بصمت. يعني انت بس الفيلم عشان تشوف. بس الصمت. ما عندك دور بطولة؟ لا والله. مكافح؟ ما كافي. ما في. لا، ما زين. كافي. انا لو كانت حياتي عبارة عن مسلسل او فيلم او كتاب، افضل انها تكون فيلم، افضل تكون مغامر، لان انا شخص مغامر واحب المغامرات صعبه.